أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلون في المسجد الأقصى وفي الحرم، بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، عليك الصلاة والسلام يا سيدي يا رسول الله. المتابعين الكرام أهلا ومرحبا بكم، طبتم وطابت أوقاتكم، أسعد الله رمضانكم بكل الخير، تحياتي إليكم في كل مكان. كلام النهاردة عن إيه؟ مع الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، مع أهل الإحسان. الله الله على أهل الإحسان. مين هو؟ يعني إيه الإحسان؟ طب هو إيه جزائهم أو إيه فضلهم أو إيه الثمرة بتاعتهم؟ ثمرة الإحسان إن الله يحب المحسنين. بس إن الله يحب المحسنين. أنتوا متخيلين إن ربنا يحبنا؟ يعني لو بس ربنا حبنا بس خلاص، يعني كتبت عليك السعادة في الدنيا والآخرة، إن ربنا بس بيحبك. ليه؟ لو ربنا أحبك يعني نزل حبه ده على عباده في الأرض، حبوا عبدي هذا لأن أنا أحبه. بس خلاص وصلت، مفيش أي كلام تاني، مفيش نقاش. هي مش لوغاريتمات أصلي، هي إطلاقا. طب هو إيه الإحسان؟ قبل ما نقول هو إيه الإحسان، عارفين مثلا بيقولك إيه؟ من حب ربه حب فيه خلقه، هو ده. فطب إيه عايزين أكتر من كده؟ معنى الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، وإن لم تراه فهو يراك. يعني يقيني هنا بقى السر، هنا السر يكمن فين؟ في اليقين. هو ليه ربنا بيحب الإحسان أو بيحب المحسنين؟ عشان يقينهم عالي. يعني إيه يقينهم عالي؟ يعني هم شايفين ربنا دايما قدام عينهم. أنا في كل تصرفاتي، في كل سلوكياتي، في كل أفعالي، في كل نظراتي، في كل ألفاظي، شايفة ربنا موجود. شايفة ربنا موجود، يبقى إيه؟ هحاسب على كل حاجة من دي. وإن لم تراه، لو أنا ما وصلتش للدرجة دي أو للمنزلة دي، على الأقل يبقى يقيني إن ربنا يراني، ده أقل حاجة يعني. عارفين الإحسان هو عبارة عن إيه؟ عبارة عن هو ترغيب وترهيب في نفس الوقت. أنا شايفة ربنا، ومتأكدة إن ربنا شايفني، فماشية بقى معاه كده إيه؟ في ترغيب وترهيب. أنا من ناحية بحبه، ومن ناحية عايزة أجتنب كل نواهيه وأعمل كل أوامره. ففي رغبة في إن أنا أمتثل لأوامره، وفي رغبة إن أنا أوصل للدرجة العليا من الفردوس. وفي نفس الوقت كده في رهبة، خايفة طول ما أنا ماشية كده وبتلفت، خايفة إن ربنا يكون شايفني وأنا أخد حاجة مش بتاعتي، ولا أقول لفظ مش عارفة إيه، ولا في خايفة أنا ربنا شايفني ومطلع عليا. عارفين زي إيه؟ زي الأب والأم كده اللي يبقوا مربيين عيالهم قوي يعني، ومعلمينهم قوي، فالطفل طول ما هو ماشي في رغبة وفي رهبة عنده الاتنين. حابب أبوه وأمه، حب الأب والأم ما يتكرهوش أبدا، وفي برضو رهبة إن هما يشوفوه هو بيعمل حاجة غلط.
هي دي. ف لما الحديث القدسي جه بيدينا أركان الإسلام، وعرفنا إن أركان الإسلام 5 وأركان الإيمان 6، عرفنا كمان إن الإحسان ده ليه ركن، والإحسان ده هو أعلى درجة على فكرة. يعني اللي أقل من الإحسان شوية هو الإيمان أو المؤمن، واللي أقل من المؤمن شوية هو الإسلام أو المسلم أو اللي هو يدوب بس عامل الأركان بتاعته كده يعني على أكمل وجه بس. إنما الإيمان هي أعلى، الإحسان هو أعلى حاجة، لأن الإسلام والإيمان حاجات ممكن نحسها نمسكها ونلمسها كده. الصلاة، إقامة الصلاة بصلي، إيتاء الزكاة بروح أزكي بإيدي كده. الإيمان إن أنا مؤمنة بإن إن في ملائكة وفي قدر خير وشر وهكذا. إنما الإحسان إن أنا حاجة كده حسها بقى بقلبي، حاجة شايفاها بقلبي، شايفة ربنا موجود وأنا شايفاه قدام عيني كده، مش شايفاه بعين ببصري ولكن شايفاه ببصيرتي، فدي حاجة في القلب. وكذلك حاسة بوجوده معايا، إن لم أراه فهو يراني. أنا حاسة إن ربنا رقيب عليا. واخدين بالكم؟ احنا حاسين بأسماء الله الحسنى. فالإحسان ده حاجة جميلة جدا، والإحسان هو ركن واحد ولكن مقسوم ل2. أن أحسن في عبادة الله وأن أحسن لعباد الله. هما الاتنين لا ينقسموا أبدا. ما هو الإحسان ده حاجة واحدة ولكن في جزئين. جزء إن أنا أحسن في عبادة الله وأقدم كل العبادات اللي عليا، كل العبادات اللي عليا على أكمل وجه، وفي نفس الوقت أحسن لعباد الله. أدي كل واحد حقه. أنا نازلة في الدنيا دي المفترض إنها ليا عمل كده أقوم بيه. أنا مش نازلة الدنيا هباء كده، لا، ما هو لازم يكون في تطوير للنفس وارتقاء. أنا برتقي بنفسي. ما احنا لما نزلنا من الجنة نزلنا على الأرض كان بسبب ذنب، تمام؟ فاحنا لازم بقى ان احنا نخلي الذنب ده نصب عيننا كده، ويبقى فيه كده دايما شريط كده قدامنا. لا، لازم ابقى ماشيه بما يرضي الله. ادي كل واحد حقه. نفسي ليها حق عليا. الاب والام الوالدين ربنا وصاني بيهم في القران وفي الحديث القدسيه الرسول عليه الصلاه والسلام ليهم حق عليا. الجار ليه حق عليا. ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه، انه هيدخل معايا في الورث يعني. فالجار ده ليه حق عليا فاحسن اليه. المسلمين ليهم حق عليا، وهكذا. يعني زي ما احنا كده شايفين على اليوتيوب، يعني عم حسن قنديل ماشي بالمبدأ ده. هو شايف ان هو ربنا بعته اليوتيوب كده علشان هدف، علشان شيء، فهو ماشي فبيعمل يحسن لعباد الله ازاي؟ حتى ولو ممكن يجد من عراقيل في حياته، ممكن يجد من حد ممكن يغلوش عليه او ما شابه يعني. تحياتي لعم حسن قنديل طبعا. عفوا. فجميل جدا ان احنا نوصل لاعلى مرتبه، الا وهي مرتبه الاحسان. طيب هو انا هوصل لمرتبه الاحسان دي ازاي؟ يعني هي سهله كده؟ سهله جدا. طب هي ليها طريقه وليها كده عمل ممكن اعمله كده بحيث ان انا ابقى البصيرة تبقى موجودة قدامي كده، وابقى شايفة ربنا ومتأكدة ان ربنا يراني في حاجة كده. ازاي؟ بالذكر، زي ما احنا اتكلمنا قبل كده. ان الله يحب الذاكرين، ان الله يحب المحسنين. انا لو الذكر طول الوقت على لساني، عقلي الباطن هيطلع اللي على لساني ده، فهيلاقيني انا ماشية طول ما انا ماشية في حياتي كده بتعامل بإحسان مع كل اللي حواليا، مع كل مخلوقات الله. طب وانا هتعامل ازاي بالذكر ده؟ ما هو الذكر عبارة عن ايه؟ عبارة عن لفظ بقوله، وعقل بيفكر في اللفظ ده،
وقلب بيحس بيه. يعني لما اجي استغفر ربنا مثلا، كلنا ذنوب وكلنا اكيد اذنبنا في يوم من الايام، يعني ان احنا مش معصومين. لما نيجي نستغفر ربنا ونقول ايه، استغفر الله استغفر الله استغفر الله بلساني، وعقلي بيفكر بقى شريط قدامه عن الحاجات اللي انا ايه اذنبت فيها والحاجات اللي انا قصرت فيها، فانا عقلي بيقول انا قصرت يا رب سامحني يا رب، انا قصرت يا رب، وكل الحاجات دي ايه قدامي، وقلبي بيناجي ربنا يعني سامحنا يا رب على تقصيرنا، سامحنا يا رب. نفس القصة لما نيجي نذكر ربنا ونقول الحمد لله الحمد لله الحمد لله بلساني، لفظ بلساني الحمد لله، وعقلي بيسرد قدامه كده كل النعم اللي ربنا مديها لي. ربنا مديني الحمد لله ناس بيحبوني، اصدقاء بيودوني، اطفال ببني فيهم جيل محترم اقابل بيه ربنا، هو ده العمل، هو ده النبتة بتاعتي. ده كده ايه شريط كده قدامي، وفي نفس الوقت قلبي يشكر ربنا الحمد لله وشكرا، شكرا يا رب على كل نعمك وعلى كل عطاياك الجميلة اللي انت بتدهاني يا رب، اشكرك يا رب على كل ده. ونفس القصة لما اجي اقول سبحان الله، لما اجي اسبح كده اقول سبحان الله سبحان الله سبحان الله، يبقى في شريط كده في عقلي بسبح ربنا، الله على الجبال، على البحر، على العصافير، على الشجر، على سبحان الله على كل المخلوقات كل ما هو موجود في الكون وعجائب الكون. وفي نفس الوقت قلبي بيقول ايه الجمال ده، ايه الجمال ده يا رب، سبحان الله ايه الجمال ده. هو ده لو اخدنا يوميا كده ربع ساعة او تلت ساعة نذكر ربنا بالطريقة اللي انا قلتها دلوقتي، هنوصل لدرجة الاحسان، هيبقى عقلنا الباطن خلاص كده اتشبع بان احنا عارفين في حديث كده بيننا وبين ربنا، وربنا كده قدامنا. ما هو الإحسان إيه؟ أن تعبد الله كأنك تراه وإن لم تراه فهو يراك. وفي نفس الوقت نعطي كل واحد حقه، نعطي حق نحسن أو نحسن في عبادة الله، وكل العبادات اللي ربنا أمرنا بيها نحسن فيها، وفي نفس الوقت نحسن لعباد الله وندي كل واحد حقه، الجار، الأهل، الزوج، الزوجة، الأبناء، المسلمين، المعارف، كلهم، كل الناس لهم حق علينا، حتى اللي على غير ديننا، اللي على غير ديننا برضو ليهم حق علينا على فكرة. تحياتي النصرة، نصرة صديقتي أخت قبطية ليها عليا حقوق كتيرة، يعني يا رب يا رب اتمنى ان انا اكون بديها لك يا نصرة، يا رب يا رب اتمنى ان انا اكون ما قصرتش معاكي ابدا. صديقتي نصرة طبعا، وزميلة الطفولة وصديقة الطفولة هايدي نجيب، تحياتي ليهم هما الاثنين. اتمنى ان انا اكون بعطيكم حقوقكم، لان ربنا امرني، ربنا والرسول امرني باهل الديانات الاخرى، طول ما هم بيودوني وبيقدموا لي كل ود وكل محبة معايا، فلا بد ان هم كمان يبقى لهم محبة في قلبي وود. وخصيمي هيبقى ربنا الرسول هيبقى خصيمي يوم القيامة لو انا زعلتكم. على فكرة لو انا زعلت اصحابي من اهل الديانات الاخرى، الرسول وربنا هيكون هم اللي هيخصموني يوم القيامة ان انا زعلت دول، ان هم كانوا بيكونوا لي كل الاحترام وكل تقدير يعني، وانا كذلك. ربنا يا رب يديم الود والمعروف ما بيننا كلنا يا رب، يا رب اجعلنا من المحسنين يا رب، اللهم امين يا رب، يا رب اجعلنا من اهل الاحسان يا رب، يا رب اجعلنا من الذين احبهم الله يا رب. يعني ارزقني بمحبتك يا رب، وكل عمل يقربني لمحبتك يا رب، يا رب ارزقني بمحبتك وكل عمل يقربني لمحبتك يا رب. اللهم نسألك من يحب، أسألك عن حبك وكل من يحبك، وكل عمل يقربني إلى حبك، اللهم أمين. سامحوني النهاردة يمكن أكون متبرجلة شوية، ما نمناش كفاية، على طول طالعين من الساعة 7:30 رحنا الامتحان. ادعوا لهاجر ربنا يكرمها يا رب، هاجر عندها امتحانات مهام اليومين دول، وبتقول ان بكره جاي لهم امتحان من الوزاره، مش فاهماه يعني بس ما علينا. بكره الأسبوع الجاي في امتحان شهر لا الامتحان
الاسبوع الجاي يعني ده امتحانات شهر، واللي جاي المهام، وبكره امتحانات وزاره. انا مش فاهمه، بس عموما يعني ربنا يكرم كل ابنائنا ويوفقهم. تلاقوني كده حاسين، يعني حاسه ان انا كده ممكن كلامي يكون، يعني اتمنى ان كلامي يكون مترتب ومتنظم وانيق كده النهارده في بث النهارده في عرض النهارده. يعني رجعنا من الامتحان على طول، يا دوب نمنا شويه ويا دوبك صحيين على التسجيل على طول. فسامحوني لو في اي حاجه كده يعني. اللهم اجعلنا من المحسنين، وندعي لكل ابنائنا، ندعي لكل ابنائنا ربنا يوفقهم في امتحاناتهم يا رب. كل ابنائنا في كل الدول العربيه، مش في مصر بس، كل الدول العربيه يا رب. ارزقهم التوفيق والسداد يا رب. اكرمهم يا رب كده، وفرحنا بيهم يا رب. فرح كل اولياء الامور بابنائهم يا رب. يا رب يا هاجر يا بنتي، من امنياتي ان انا اشوفك انتي واخواتك يا رب اوائل الثانويه العامه على مستوى الجمهوريه يا رب، عام 2030 2031 يا رب. هدفي وهي دي فرحتي ان اشوف ابنائي اوائل الثانويه العامه على مستوى الجمهوريه. اللهم امين يا رب. وربنا يوفقهم ويسدد خطاهم جميع ابنائنا يا رب طبعا. ولا ننسى ابدا زياد، ابننا زياد اللي دايما صوته بيبدا معانا في الفيديو وبينهي معانا الفيديو. زياد عبد المحسن، ربنا يجعلنا من المحسنين يا رب. زياد عبد المحسن اولى ثانويه ازهريه، فاضل له بعض الصفحات القليله ويختم القران يا جماعه. ندعي له ربنا يرزقه بختمه القران، يتدبر فيه ويتفكر فيه ويكرمه كده ان شاء الله، ونشوفه كده من اوائل الثانويه العامه ان شاء الله كده بعد سنتين. وطولت عليكم واسيبكم بقى مع زياد والانشوده بتاعته والابتهالات بتاعته. اترككم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رمضان يدنو يا سعادة خافقي، يدنو لنا القرآن والإيمان، نفحاته بركاته وروائح منه يبلغها لنا شعبان. سنصوم سوف نعيش أيام الهنا، سيحيطنا يوم الصيام أمان. كم صائم ترك الحرام لربه، يغشاه ذاك يحثه رمضان. كم تائب كم عائد كم نادم، والله رب دأبه الإحسان. الله يقبل من أتى فأبشروا، من تاب فليفرح أتى رمضان.